دكتور عماد، غادي نقدموا للسيدات الوصفة ديال كليوباترا اللي فيها خديتي الاسرار ديال الجمال من العادات والتقاليد ديال مصر القديمه. نعم، فالوصفه غادي يكونوا فيها سبعة ديال المكونات. يلا حسبوا معايا: الدقيق ديال الخرطال، الطين الاخضر، الخزامه، الحليب، السالميه، la sauge، الخيار، الفلفله حلوة لان خصنا فيها واحد المادة كتسمى la capsaïcine. اذا الدقيق ديال الخرطال جوج ديال المعالق كبار، الطين الاخضر معلقه كبيره، الخزامه معلقه، الحليب نص كاس صغير، السالمية معلقه صغيره، الخيار نص خياره محكوكه بالجلوف ديالها، يعني بالقشور ديالها، الفلفله حلوه، فلفله حلوة وحده، يا حمراء يا صفراء يا خضراء، ما عندناش مشكل، كنحكوها حتى هي. دابا غادي ندوزو الطريقة ديال التحضير. اذا غادي نغليو الخزامه في الحليب حتى تغلى مزيان ونصفيو هذاك الخليط. ملي غنصفيو داك الحليب كنزيدو عليه الدقيق، كنزيدو عليه الطين، كنزيدو عليه السلمية، كنزيدو عليه الخيار محكوك، كنزيدو عليه الفلفله حلوة محكوكه. غادي نخلطوه مزيان حتى يتخلط، وهذا من الاحسن نديروه ملي نكونوا غادي للحمام. اذا كنديروه كخليط للبشره ديالنا والذات ديالنا كاملة، كندهنوه، كنخليوه نص ساعة ومن بعد كنغسلوه. العملية كنديروها من جوج المرات حتى لثلاثة المرات في الاسبوع، وكنداوموا عليها مده ديال شهرين. ان شاء الله في 15 يوم الاولانية غادي تلقاو النتيجه، ونبغيكم ان شاء الله تعيطوا ليا وتقولوا لي هذه الوصفة كيفاش جاتكم. هاد.